بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. وهنأ العالم الإسلامي والعراقيين بشكل خاص، وهنأ كذلك أبطال الحشد الشعبي البواسل الذين رابطوا في المعارك. بهذه المناسبة العظيمة أشكر كادر قناة كربلاء الأعزاء، وأسأل الله إن شاء الله تكون ميلاد ميمون ميلاد أبو فضل العباس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. نهنئ العالم الإسلامي ومراجعنا العظام والإمام الحجة عجل الله تعالى فرجه بمواليد شعبان، وبالأخص مولد الإمام العباس عليه السلام ابن أمير المؤمنين. بهذه المناسبة نزف التبريكات والتهاني إلى جميع الأمة الإسلامية وإلى شيعة أمير المؤمنين في هذا المناسب. بسم الله الرحمن الرحيم، نهنئ الحجة عليه السلام ومراجعنا العظام والعالم الإسلامي بهذه المناسبة الكريمة، لا وهي ولادة أبي الفضل العباس قمر العشيرة، ونسأل الله تعالى أن يمن علينا وعلى المؤمنين جميعا بالخير. نهنئ صاحب العصر والزمان والمراجع العظام والأمة الإسلامية بولادة قمر العشيرة أبا الفضل العباس، وبهذه المناسبة نتمنى للحشدنا والأمة الإسلامية بالنصر العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، نرفع أسماء آيات التهاني والتبريكات لمقام سيدنا ومولانا صاحب العصر والزمان، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء، وعلمائنا الأعلام المراجع العظام، وللأمة الإسلامية بمناسبة ولادة بطل الطف سيدي ومولاي أبي الفضل العباس سلام الله عليه. وبهذه المناسبة ندعو من الله سبحانه وتعالى أن يحفظ علماءنا وأن يحفظ مجاهدينا الذين دافعوا عن الأرض والعرض والمقدسات، وأن يمن علينا بظهور سيدنا ومولانا، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. بسم الله الرحمن الرحيم، نهنئ الإمام صاحب العصر والزمان الحج المنتظر عجل الله فرجه والمراجع العظام والأمة الإسلامية بذكرى ولادة قمر العشيرة أبي الفضل العباس عليه السلام، ونرجو بهذه المناسبة أن يحقق الأمن للعراق واستقراره. بسم الله الرحمن الرحيم، أزف أرق التهاني وأزكى وأحلى التبريكات إلى سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان الحج عبد الله فرجه الشريف والعالم الإسلامي أجمع بمناسبة ولادة سيدي ومولاي قمر العشيرة أبو الفضل العباس، سائلين المولى عز وجل أن يحفظ بلدنا العراق من كل شر. بسم الله الرحمن الرحيم، نهنئ العالم الإسلامي بولادة أبو الفضل العباس قمر العشيرة حامي لواء إمام الحسين عليه السلام بولادته الميمونة، وندعو الشعب العراقي بالتوحد والانتصار على الدواعش، وإن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير.